السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. Auto West Place، بيع وشراء وتبادل السيارة. خوتي العزاز، كيما ولفتكم كل يوم الجديد، جبت لكم pièce المانية moins de 3 ans، ماشية 13000، 13000، Taigo 2023، ماشي 13000، carte grise صافيه. هذا خوتي شخص غير les jantes، هذا اللي كتاب له زيد يخسر عليه 7 ملايين تاع les jantes. L'auto غنية عن التعريف، جديدة ربي يبارك، نظيفة كيما الداخل كيما برا، زاج بربعة، فيه cockpit، écran، l'auto ما شاء الله ربي يبارك، motorisation 1.0. المهم خوتنا العزاز، هذا ما 70 ما 80 ما 90، حسبوا لكم 540. هذا كيفاه راهم يديروا له les jantes خوتي؟ يقول لك 580 normal، حنا خوتي حسبوا لكم 540، وكي تجي خويا زيد قلع دراهم الطريق تاعك ودراهم الفل تاعك. مرحبا بكم، 58 ولايه. المحطة ها هي، l'équipe تاع Auto West ها هما، رانا حتى ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتي مرحبا بكم، 58 ولايه. اللي راه intéressé يعيط في التليفون ولا يجي، مرحبا بكم. المهم l'auto والله ما تندموا عليها خوتي، 540، pièce المانيه. اخير Auto West Place، بيع وشراء وتبادل السيارات. اختي العزيزة، دخلنا هاد ال Rifter 2020، ماشي 87000، l'auto نظيفة ربي يبارك، كما راكم تشوفوا، لا تخراط لا peinture لا والو. L'auto كانت عند واحد client تاعنا، انسان نظيف ربي يبارك، انسان نقي. المهم تحسبها ماشية 20000. نروح نشوفوها من الداخل، فيها الماء libre. هذه خوتي المجموله rabattable، فيها ال toit، la d'ambiance، écran كبير، كاميرا، note قفله، frein à main bouton، boîte 5، motorisation 92 chevaux، ماشية 87000. نزيدو نشوفو في l'arrière، سمحوا لنا رانا نصورو في الليل. عندك الزاج ينفتح، ال clima avant arrière، même اللي يريح يريح في التالي à l'aise. L'auto واسعة وعاليه، l'auto familiale، هذه اللي قال له سرجو بردعه. هذه بغيت تخدم، بغيت تدي ولادك، بغيت l'auto ما تندمش عليها خويا. رانا في تلمسان، محطة في تلمسان حدا ال rond-point تاع حي الزيتون. خوتي مرحبا بكم، 58 ولاية، carte grise صافية، تجي في نهارك مباري لك في اسمك. 2020 ماشي 87000، carte grise صافية. Auto West Place، بيع وشراء وتبادل السيارات. شفتم Coolray، هادي finition style خوتي GK. هذا l'auto درت لكم عليها شحال من vidéo. L'auto ربي يبارك كيما راكم تشوفوا، مليح، زاج بربعة، ال cuir، boîte auto، écran كبير، bouton start، ال cuir وراه مغلفها مولاها، فيها ال cuir même الارضية مغلفه خوتي، cockpit، toit panoramique ouvrant، ماشية 1300، motorisation 177، boîte automatique، frein à main bouton كيما راك تشوفوا، ال mode sport. L'auto غنية عن التعريف. تلازاز حسبوها لكم 480، اللي عندها 480 هاي تلفت لها في l'auto خويا، هاي l'auto تاعك والله ما تندم عليها. Auto West Place، رانا في تلمسان حدا ال rond-point تاع حي الزيتون. لا راه intéressé يعيطنا في التليفون ولا يجي عندنا، مرحبا بكم، 58 ولاية خوتي. Auto West Place، بيع وشراء وتبادل السيارات. خوتنا العزاز، هاد الايامات طولناها شوية، غير سمحوا لنا كنا vacances. المهم كما العادة بيع شراء وتبادل السيارات. L'affaire تاع اليوم Clio 5 Alpine خوتي، ماشية 11000، l'auto جديدة ربي يبارك كما راكم تشوفوا. هادي نحسبوها لكم 500. ماشي 570، حسبوها لكم 567، 567 خويا. كي تجي عندي زيد قلع دراهم الطريق خويا ودراهم فطورك. المهم غير بركة خوتي، ماشي دراهم طريقك ودراهم فطورك خويا. مرحبا بكم، راهي كتبت له بالصحة والراحه. نديرو دورية من داخل كما راكم تشوفوا، راهي عادة كي دخلت ماشي 11000، سمحوا لنا ما غسلناهاش وكاع، boîte، auto جديدة ماشية 11000. انا في ال rond-point تاع حي الزيتون، Auto Plus بيع وشراء وتبادل السيارات. مرحبا بكم خوتي 58 ويا السلام عليكم. اللهم ارزقنا وإياكم البركة في كل شيء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الأحد الصمد أن يرزقنا وإياكم بركته في بيوتنا وصحتنا وحياتنا وذرياتنا وأموالنا وأوقاتنا وجميع ما نملك. اللهم آمين. اللهم صل على نبينا محمد. إذا رأيت شخصا متفائلا مجتهدا ذو عزيمة مقبلا على الحياة، أرجوك لا تفسد عليه ذلك. إن لم تقتبس شعلة من ضيائه فلا تطفئه، وإن لم تشجعه فلا تحبطه، وإن لم تكن دافعا له فلا تستطبه. دعه سعيدا في عالمه، يلاحق أحلامه وآماله وإنجازاته كما يحب. دع هذا العالم يتنفس فرحا به وبأمثاله.